ايش كان يتطلب منكم المستودعات؟ بدنا network، بدك network وتكنولوجيا وتقدر. عندنا بالمنطقة كان مشكلتين، موضوع الدفع عند الاستلام، معناتها انت لازم تلاقي العميل، فلازم يكون في تخاطب، بس اهم موضوع كان موضوع العناوين. نعم. اغلب مناطقنا ما كثير معنونه بشكل جيد، لسه بدها يعني بدنا شغل. في كثير مبادرات، ان كان من مثلا البريد السعودي او بالامارات في عندنا كمان عنوان اسمه مكاني، تحاول انه تظبط موضوع العناوين بشكل جيد مطلق، لانه بالنهاية لازم تعرف موقع العميل، لازم تعرف موقع السلعة، سرعة اللي انت بتقدر تورد السلعة، وبنفس الوقت التوصيل. فكان فعلا التركيز على هالثلاث محاور الاساسية. وفعلا بس ما بلشنا بهالمرحلة النمو، يعني ال growth بين 2012 يمكن لل14، طلعنا من مثلا كان 60 مليون دولار عدد قيمة التداولات على الموقع ل 260 بالسنة، من 60 ل 260 ل 450 ل 700 لتقريبا مليار خلال 5 سنين.